السلام عليكم السيدات، ان شاء الله تكونوا غاية. نرحب بكاع les abonnés، نقولكم مرحبا بكم ونورتوني في القناة تاعي. ان شاء الله يا ربي جيت خفيفة على قلوبكم وتعجبكم la chaîne تاعي. Les abonnés تاعي نقدر نكون موت عليكم. Donc اليوم انا راح ن partager معكم روتين كي جاو عندنا الضياف النهار الاول. حطيت لكم retard، je suis désolée. Donc هذا تاني الفيديو مع الضياف الشيرات. هنا الشيرات مع الصباح كي نوض راني غسلت وجهي ب gel nettoyant تاع Garnier، راه قريب يكمل لي وراه قريب يموت لي. Donc راني نستعمله، ايه هو ما بغيتش نقيسه ويكون معمر. Donc شيرات d'abord راني غسلت يدي بمليح، après راني غسلت وجهي. Donc هذا le gel nettoyant جاي gommage و masque و gel nettoyant، donc بزاف مليح. Donc كي غسلتو bien et tout درت مسحت وجهي، درت ماء الورد، ما صورتهولكمش هنا نسيت باش نحطه. Après درت crème hydratante تاع Nivea، donc بزاف مليحة شيلات هذيك la crème. وغسلت سناني bien sûr. وهنايا رحت نمشط شعري ودرت هذا الزيت. Donc هذا الزيت فاني راه قريبه يموت لي، راني نستعملو هاد الايامات، راني نستعملو. ايه هو الريحة تاعو بزاف شابه الشيرات. Donc راني نكمل فيه parce que ما باقيليش بزاف. Avant كنت نستعملو ايه هو، mais دروك راني بدلت la marque. هنا شيرات راني رحت نشرب قهوتي. Donc هذه المرة مانيش نشربها بالقهوة، راني نشرب ايه حليب وحده، je sais pas علاش. كان عندنا المقروض. Donc انا المقروض ما نبغيش ناكلو شيرات، mais كي كليت نص حبه تاعها عجبتني وكليت زوج حبات. Donc انا لما كي نوض بكري l'appétit تكون عندي ما شاء الله، mais يكون نوض على 10:30 ولا 11 ما تكونش عندي l'appétit. نشرب كاس تاع jus ولا قطي تاع ياغورت ولا غاتو خفيف ولا حاجة. هنا après رحت شربت vitamines، c'est obligé نشرب فيتامين باش نكون en forme في la journée تاعي شيرات. Donc الحاجة الاولى اللي بديت فيها هو الصالون. Donc ça fait presque une semaine قبل ما يجوا عندنا ضياف شيرات درنا له nettoyage تاعه. الفيديو دوك ن partager ه معاكم، بدلنا الحيط et tout. Donc هنايا راني جبت تحت المطرح parce que كان فيه la poussière et tout. Donc بغيت نصلح تحت المطرح et tout باش la poussière تروح. هنايا سيقت تحت المطرح et tout باش تكون حاية نقية، وما قلت صالون راه نقي شيرات. كما قلت لكم درنا له nettoyage قبل ما يجوا ضياف بسيمانه هكايا. Après رحت نمسح la poussière في الطابله وفي البوفي شيرات. كي كملت المسيح تاع نصلح الصالون ونسيقو bien sûr. Donc كل واحد واش دار. Donc انايا كنت في الصالون وماما كانت في الكوزينة واختي كانت في les chambres. Donc voilà، que je suis trop déçue parce que ما حطيت لكمش étape par étape، لا غالب parce que الوقت ما كاش عندي، وعلى بالكم الوقت راه يفوت بالخوف. Donc بغيت ندير لكم nettoyage تاع الصالون بعد ندير لكم étape par étape شيرات، mais خرطت لكم كاع، je suis désolée. Donc هنايا راني سيقت الصالون، هنايا راه يشعل الشعل الصالون كيما راكم تشوفوا. Donc انا شيرات ما partagé ش معكم كاع ماما دارت الفطور parce que كنا لاهيين انا واختي. ماما هي دارت فطور وحنا كنا نديرو في ال ménage. هنا دارت le roulé بال le blanc de poulet، جا بزاف بنين شيرات. Donc راني déjà partagé معكم plusieurs de fois هاد الوصفة. راهي طحنت le blanc de poulet، دارت les épices، شوية تاع la chapelure، خلطت les ingrédients bien، ومن بعد ولات دير فيه كيما un roulé. Donc دارت فروماج تاع triangle، موالف دير فروماج تاع les hamburgers، mais كي كانت دير فروماج تاع les hamburgers كان يسيل لها ال fromage، mais هذه المرة كي دارتو بالفروماج تاع كيسموه triangle شيرات ما ولاش سال لها الفروماج شيرات. هنايا كي فورت le blanc de poulet ما بقيتش معاكم. هنايا راهي دارت les frites، راهي قلات هذه البطاطا بزاف بنينه شيرات. راهي دارت كيسموه طاجين زيتون، راه وجدت لها هنايا شيرات. وهنايا راهي قلات ال roulé كيما كنتم تشوفوا، الاولى غلتهم après قلاتهم. وهنايا حنوريكم كيفاش جا le roulé من الداخل. هنا رانا نشلو في la salade ووريت لكم كيفاش جا le roulé من الداخل شيرات. رانا حطينا الطابله تاع الفطور. Donc درنا حاجة خفيفة، على بالكم الصيف لازم له حاجة خفيفة في الفطور ولا في العشاء ولا في ال goûter. هنا رانا et tout حطينا ال dessert، mais نسيت باش ن partager ه معكم شيرات. Après كانت 4:30 حطينا القهوة تاع العصر، درنا حاجة خفيفة في القهوة تاع العصر، cake و gâteau au chocolat كيما راكم تشوفوا.